يخس السودان هو وكل سياسي بالوطن راد يبيع. ايش حد ابو هاشم قال كل من ناوى على التطبيع. هالمرة من اتفقنا ما تخلصون، وصدر منا الاوامر واحنا كنا نطيع. والرادي يطبع وهمان قال القائد، ولي وين المراجع ساكتة على الصار، وبس مختدى بكلهن هو والتيار. سوداني تريد تطبع مع اسرائيل بصمة عار، والموت تريده بياصيقة. اخاف انا مختداني ذاك اليوم رداني، لا هسه على التطبيع ابو هاشم سرفه نرداني. اوامر منا منتظرين وتغريدة الحنانة، والرادي طبع خيعد ما قيامه، رادي طبع خيعد ما قيامه. والله ندوس على راسه زي يوصل فد يوم من الايام الوقوف وقوف مسلح. اقول لك هيجي علنا. صدر الحنان الصدري عذيب من شمال عراقي، حل القعدة البغدادي، حل القعدة البغدادي، فيها مقعده بلادي واللي يطبع يقص ايده. العراق وفوق ضم.